السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الإليستراتور، وهذا الدرس بيتعلق بواحد لوتي اللي تنعتبروه من لي زوتي اللي هما مهمين بزاف في اللوجيسيال ديال إليستراتور. دونك هاد لوتي هو لوتي بلوم. فأنا تنقول وضروري ومؤكد أن جميع لي زانفوغرافيست او لي ديزاينر باش خصهم يكونوا يتقنوا هاد لوتي اللي هو لوتي ديال لا بلوم، لان مهم بزاف. دونك ان شاء الله انا قررت غادي ندير وكتتمه الدروس اللي بديت ديال الاليستراتور. ان شاء الله غادي كل مره غادي نحاول نهضر على واحد لوتي من لي زوتي اللي كاينين في هاد لابار ديال لي زوتي حتى نكملوهم ان شاء الله كاملين، وابخي ندوزو لي زيكزامبل دو براتيك ونهضروا حتى على لي باليت. كاين بعض لي باليت اللي عندهم علاقه مع لي زوتي. باغ اكزومبل كاين عندي لوتي ديغرادي وكاين عندي لا باليت ديغرادي، غيكون نشوفوا العلاقه اللي كاينه بيناتهم. دونك ان شاء الله هادشي نشوفوا في الدروس القادمه ان شاء الله. كاين دابا ناخذوا لا بلوم، لوتي بلوم. دونك نكليكي بحال هكذا ونحاول نخرج هاد لي زوتي ونكليكو على هاد لو بوتي تريونغل. دونك عندي هنايا لا بلوم العاديه اللي هي لو راكورسي ديالها هو بي، ولا بلوم افيك لو سين بلوس يعني بوغ اجوتي واحد لو بوين دونكراج، ولا بلوم افيك لو سين موان بوغ سوبريمي ان بوين دونكراج. وهنايا كاين واحد لوتي تسمى كونفرسيون دو بوين دونكراج بوغ كريي اون طونجونت في واحد ولا اون كوب على واحد لو تراسي. داكور، تنستعملو هاد لوتي هذا. دونك اولا ناخذ بور كومونسي ان تراسي on doit obligatoirement prendre la plume الاولانيه هذه، ودابا نديرو غير جوست دي كليك. فوالا ان كليك بحال هكذا، ان كليك بحال هكذا، ان كليك، ان كليك، ان كليك. فوالا لاحظتيو بان هنايا لو فون ديالي اللي رومبلي بهاد لا كولور. نحاولو ندوزو نترونسفيري لا كولور دو فون للكونتور بحال هكذا باش يمكن لي نشوف لو تراسي ديالي. فوالا ان كليك بحال هكذا، ان كليك، ومي ترجع لو بروميير بوين دو ديبار تعطينا لا بلوم افيك ان بوتي رون. Avec le petit rond, ça veut dire Anna, je suis sur le premier point de départ, c'est-à-dire je vais fermer mon tracé et je clique comme ça. Après, je vais inverser les couleurs, le contour, le fond. Tu as la forme, je sélectionne ma forme avec la flèche noire, je vais déplacer à l'endroit de l'ébrise. Donc, je la première plume juste pour dire des clics. Supprimer la forme ديالي، نعاود ناخذ هذا لوتي هذا. ودابا لاحظوا معايا كاينه لا بلوم ملي تنبغي نكومونسي ان تراسي تيعطيني لا بلوم حداها واحد ليطوال، كاينه اون ايطوال حدا لا بلوم. ça veut dire on va commencer un tracé. donc je clique، ولكن دابا je clique et je glisse. et quand je clique et je glisse تيعطيني inverser les couleurs le fond le contour. تيعطيني هذا c'est un segment، وهذه تتسمى لين ديريكتريس، وهذه حتى هي لين ديريكتريس وحده من لي دو كوتي. وهذا تتسمى بوين دونكراج، راهي تعطيها ليا في هذاك لي روبير كومونتي، وهذا كذلك بوين دونكراج، وهذه لين ديريكتريس، وهذا البواني او بيان بوين ديريكتور، هادو تيتسماو بوين ديريكتور. داكور، نكمل لو تراسي ديالي. فوالا لاحظتيو ملي تنكليكي بحال هكذا تيعطيني واحد دو لين ديريكتريس اللي هما تيشكلوا لي لوريونطاسيون ديال لو تراسي ديالي. عرفتيو؟ فوالا فوالا رجع لو بروميير بوين دو ديبار وتيعطيني هنايا لا بلوم افيك ان بوتي رون، c'est-à-dire on va fermer le tracé ديالنا، ندوز لا فورم ديالي بحال الشكل هكذا. داكور، دونك جانفيرس لي كولور في الكونتور. هنايا عندي ملي تنبغي اجوتي واحد لو بوين تناخد لا بلوم افيك لو سين بلوس، وهنايا تنجي فوق واحد لو تراسي بحال هكذا. هنايا ما كاينش ان بوين، تنكليكي وتزيدني ان اوتر بوين دونكراج. داكور، باغ اكزومبل هاد لو بوين اللي عندي هنا ما بغيتوش، تناخدو لا بلوم افيك لو سين موان
وتنكليكي على هاد لو بوان أو لا بلوم avec le signe moins et je supprime avec le point. وهذه par exemple elle est pointue. ناخد هاد l'outil conversion de point d'ancrage ou bien outil conversion de tangente تنكليكي عليه تنجي فوق هاد لو بوان وتندير ان كليك يجليسي بحال هكذا وتعطيني اون طونجونت ديالي بحال الشكل هكذا. داكوغ دونك ولكن حنايا اوليو باش نبقى ندير ديك لو فا اي فيان اونتر لي بلوم وهاد لوتي دو كونفرسيون غناخدو غير لا بلوم الاولانيه ونسدو هذا et on va commencer à tracer avec des clics. وهنا ندير كليك يجليسي نديرهم دابا مجموعين غنتراسي بحال هاد الشكل هكذا وهنايا جو في فيرمي مون تراسي فوالا بحال الشكل هكذا. داكوغ الوغ هنايا لاحظتيو دابا ما ناخدش لي زوطخ بلوم هادو اللي كاينين هنايا ما ناخدهمش غنبقى دائما في البلوم الاولانيه ولكن ملي تنجي ندوز انا فوق واحد لابارتي اللي ما فيها حتى شي بوين دونكراج تنجي فوق لو تراسي ديالي la plume il se transforme en plume avec le signe plus c'est-à-dire تيقول لك واش بغيتي تزيد ان بوين دونكراج فوق هذاك لو تراسي تقول لي وي فوالا تيزيدني ان بوين دونكراج. باغ اكزومبل انا هاد لو بوين دونكراج ما بغيتش نخليه بغيت نحيدو ولكن ملي تنجي نوقف افيك لا بلوم فوق منه بحال هكذا تتولي لا بلوم افيك لو سين موان c'est-à-dire il va supprimer هذاك لو بوين دونكراج جو كليك il va supprimer هذاك لو بوين دونكراج. D'accord. هنايا هاد لو تراسي il est pointu. Alors je vais faire appel à l'outil conversion de point d'ancrage. تنكليك على Alt. ملي تنكليك على Alt تيعطيني هذاك l'outil اللي شفنا ديال conversion. Je clique et je glisse باش ندير لا طونجونت ديالي بحال الشكل هكا. D'accord. Donc هادو juste في لو تراسي. Alors هنايا باغ اكزومبل هادي الا جيت وبغيت نحول هذا تناخد هاد لي دو لين ديريكتريس الا خديت لا فليش بلونش وكليكيت بحال هكذا لاحظتيو معايا تيحرك لي دو لين ديريكتريس. الوغ ملي تنقول لي دو لين ديريكتريس هنايا عندي في لابيرسيو ديالي عندي هنايا في واحد لا بريزونطاسيون نكليك على هادي فوالا وهنايا كوم سا باش يمكن لكم تشوفوا لي نو ديالهم عندي هادو تيتسماو بوين دونكراج هذا بوين دونكراج دونك اللي هما ال1 و 3 دونك ال1 و 3 تيتسماو لي بوين دونكراج و 2 اللي هو هذا افيك طونجونت وهذا افيك لين droite دونك تيتسماو لو سيغمون وهذا اللي هو ال4 هاد لا لين تتسمى لين ديريكتريس وهاد لو بوين 5 وهاد لو بوين هذا تيتسماو بوين ديريكتور. D'accord. Donc les noms des points ils sont très importants. D'accord. Donc نرجعوا l'exemple ديالنا هنايا فوالا قلنا لا فليش بلونش تساعدني باش نحرك لي دو لين ديريكتريس et pour changer le sens ديال لا كورب ديالي. داكور ولكن سي باغ اكزومبل انا بغيت نحرك غير هاد لو بوين بوحديتو ديال هاد لو سيغمون الاولاني اللي من هنايا هنا في هاد الحاله تنبرك على الت و تنديبلاسي جوست هذا بحال الشكل هكذا. داكور دونك هنايا يمكن ليا ناخد هنايا الا بغيت نبدل هذا تناخد هذاك لوتي كونفرسيون دو طونجونت ها هو ونكليكي ونغليسي باش نعاود نرد لا طونجونت ديالي او بيان هنايا الا بركت على الت يمكن ليا نبدل لو سونس غير ديال هاد لاكوب الاولانيه. داكور الوغ ندوزو لواحد النقطه اللي حتى هي اساسيه انني تيكون عندي واحد دو تراسي فوالا عندي هاد لو بروميير تراسي ولا بغيت باغ اكزومبل ليبيري هاد لو تراسي ديالي تنكليكي في لا فليش نوار جو كليك على الاكستيريور نعاود نتراسي ان اوتر تراسي فوالا. سي باغ اكزومبل انا بغيت هاد لي دو تراسي يعني نتراسيهم مع بعضياتهم غنسيليكسيونهم بجوج وناخد لا بلوم ديالي وهنايا لاحظوا معايا يعطينا لا بلوم حدا واحد لو واحد سلاش صغيره ça veut dire il va continuer le tracé ديالنا. دونك هنايا جو كليك ولكن هنا ملي غنجي لهنا يعطيني لا بلوم وحدها ان بوتي كاري باغي بواحد الشريطه الوسط ديالو ça veut dire تيقول لي بان
راه غنفيرميو هاد لو تراسي من هاد لو كوتي مي راه باقي واحد لو كوتي لتحت ما مسدودش. دونك فوالا غنمشيو لهنايا. هانتوما لاحظوا معايا الفا عطاني سلاش صافي دير اون فا كونتينيو لو تراسي ديالنا. وهنايا عطاني لا بلوم pour fermer le tracé avec un petit rond. Voilà, j'ai fermé mon tracé. On a inversé les couleurs بحال الشكل هكذا. Changer par exemple là بغيت changer la couleur ديالي غنمشي ناخذ une autre couleur orange بحال هكذا ونانفيرسيها في الكونتور ديالي بحال هكذا. فوالا. وهنايا نزيد في لا طاي ديال الكونتور وندير 2. داكوغ. هنا باغ اكزومبل هاد لو تراسي ديالي يمكن ليا افيك لا فليش بلونش نسيليكسيوني جوست هاد لو بوين ونديبلاسيه، ولكن ما بغيتوش يبقى بوينتو. هنايا كاين عندي بقى هذا مسيليكسيوني، كاين عندي هاد لي دو راكورسي اللي عندي هنايا ديك لو بوين بوينتو تردوه سو فورم دو طونجونت بحال هكا هكا، وتعطيني لي بوين لي لين ديريكتريس ولا لي بوين ديريكتور باش نشونجي لو سونس ديالهم. وقلنا الا بركت على الت تنشونجي غير سونس واحد. داكوغ. هنايا كذلك كنبرك على الت وشونجي هاد لو سونس الاخر كامل بحال هكا. داكوغ. دونك فوالا نسوبريمي هذا. هنايا باغ اكزومبل كنت نطراسي فوالا، و ابخي حبست هاد لو تراساج وجيت لهنا خدمت في شي حاجه واحده اخرى، ومن بعد بغيت نكمل على لو تراسي ديالي تنسيليكسيونيه مي تنمشي لهنا تيقول لي تعطيني لا بلوم افيك ان بوتي رون، سادير ما غاديش يكمل لي لو تراسي ديالي باش نكمل. دونك باش ضروري باش نكمل خصني نكليكي في لو ديرني بوين اللي انا وقفت فوق منه، لان فيه حبست لو تراسي ديالي تعطيني لا بلوم افيك ان سلاش، بمعنى غادي يكمل لو تراساج ديالنا. جو كليك عاد نمشي نكمل، وهنا جو فير مون تراسي. داكوغ. هنايا ديك النقطه اللي هضرنا عليها قبيله باغ اكزومبل عندي دو تراسي بحال هكذا. انا خديت دابا لوتي تري دو تراسي بحال هكذا، وهنايا عندي دو بوين دونكراج. هاد لي دو بوين نورمالمون باش ناتاشيو مع بعضياتهم يمكن لي ناخد لا بلوم وتنكمل لو تراسي ديالي بحال هكذا. اوكي. الوغ كونترول زد جانول، يمكن لي نسيليكسيونيهم افيك لا فليش بلونش، وهنايا عندي اوبجي تراسي جويندر c'est-à-dire CTRL J et je clique وتعطيني le tracé ديالي continue. Je vais faire ici avec le raccourci. هنايا نديرها avec le raccourci. ندير CTRL J avec point. Voilà. CTRL J عطاتني le tracé ديالي بحال الشكل هكذا. داكوغ. الوغ بالنسبه لينا حنايا باغ اكزومبل بغيت نطراسي واحد لا بوم، نجي لهنا اول حاجه ندير ان كليك غليسي نوجد لا طونجون ديالي، نجي لهنا لاحظتوا معايا تعطيني ديك لي روبير كومونتي فوالا بحال الشكل هكا. وهنا باش يعطيني هادي دغوا تنكليك على شيفت بحال هكذا، وهنا لاحظوا معايا غنكليكي بحال هكذا وناخد لا فلاش ولا نبرك على الت ونجي لهنايا نشونجي لو سونس ديال هاد لابون ديالي بحال هكذا، وعاود من هنايا نشونجي لوطخ بوين هادي لا فلاش بلونش ونبرك على الت. بغيت نزيد في لا كوربور ديالها ونانفيرسي لا كولور ديالي في لو فون بحال هكا هكا. فوالا. حنا بالنسبه لينا حنايا لا بلوم تتصلح لينا بزاف، سيرتو ملي تيجيب ليا واحد لو كليون واحد لو لوغو فورما بيت ماب، c'est-à-dire واحد لو تيب بيت ماب اللي هو بيكسيليزي. جو دوا اوبليغاتوارمون لو تراسي افيك لا بلوم باش كوم سا ردو فورما فيكتوريال، باش اون فوا ندير ليه لاغرونديسمون ما يتبيكسيليزاش ويبقى نت في لي كونتور ديالو. داكوغ. دونك فوالا تنتمنى يكون هاد الدرس ديال لوتي بلوم يكون واضح ومفهوم، ولا كان شي تساؤل ديالكم صيفطوه ليا في صندوق الوصف، وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وتكليكيو على لايك. تبارك الله عليكم، والى الدرس القادم ان شاء الله.